أعزكم الله يا متابعينا الكرام، ومساكم الله بالخير والعافية والصحة والإيمان. اللهم صل على محمد وآل محمد. بس شوفوا لي العطر، شوفوا لي نوعية العطر، ما شاء الله عطور كويتية مستعمل. لا تقولي ما بيها بزازة لو شي، هو مستعمل. يعني هذا يا اما تجيب لك بزازة وتحط له، يا اما تغير الشيشية مالته وتستخدمه. عطور أصلية كويتية، يعني تاخذ عطور تحفة. صلوات على محمد وآل محمد. شوف الجمال العطور، شوف الأناقة، شوف الحبشكلات، ما شاء الله ما شاء الله. صلوات على محمد وآل محمد. شباب راح أسوي لكم هالمرة تخفيض بالعطور. طبعا أنا أبيع القطعة ب5000 دينار، هالمرة ايش راح أسوي؟ راح أسوي لكم تخفيض بالعطور. اليوم راح تكون سعر القطعة ب3000 دينار. الوقت محدود، يعني بس بهذا الشهر الثامن، من بداية الشهر التاسع راح تختلف الأسعار جذريا، يعني بس بشهر الثامن. خاف تشوف الفيديو تقول لي ها مرتضى على 3، تقول لي وانا خاف يعني تراسني واقول لك على 5، تقول لي ها مرتضى على 3. بس بشهر الثامن بشهر التاسع مستحيل ابيع على 3 بعد. تمام عيني؟ هالمرة على 3 وانا بخدمتكم. شوفوا لي العطور بيها نص، بي فارق حسب 3، فارق هم ينحسب 3، بي نص بي ربع بي شوية بي هواية، كل شيء ينحسب على 3000 دينار. عطور كويتية ما شاء الله، جروفي ما شاء الله ما شاء الله. أما اللي يسألني على طياب الشيخ 50,000 سعره، هذا الدب مو للبيع، خاف واحد يسألني عليه. هذه الماكينة السنجر سعرها 100,000 ما شاء الله. إذا تقلش دعوة وهواية 100,000 نزل من سعرها ب75 أو كذا سعر، أقول لك ال wire ما أعطيك إياه، ال wire أحسبه على روحي ب25 وأعطيك إياه بدون wire ب75,000 وأنا خادم. ما شاء الله ما شاء الله. بس شوفوا لي هاي، هلا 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 هلا، gold، اسمه gold، انسينيس gold، ما اعرف انا بالانجليزي حبايبي. ما شاء الله ما شاء الله. خاف واحد يقول لي ما تعرف تقرا انجليزي، هاي عوفها الكلاوات على صفحه، الانجليزي كل شيء ما اعرف به، المهم ادبش به قوة القوة تحكي لي حرف حرفين. نعمة نعمة ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا لي هاي الزعيت يا ويلي، مال قصيرات هاي، يا ذيك قصيرة تاخذ هذا. ما شاء الله ما شاء الله. صلاة على محمد صلوات. دار الشباب، هذا العطر اسمه دار الشباب. يلا يعني مزاد سفان العالمي 0770627094 توريستد 946 مضبوط. ما شاء الله ما شاء الله. هذه يا عطر ما ادري يا عطر، المهم هو عطر. صلوات على محمد وآل محمد. تحية طيبة لكل من يشاهد الفيديو. أهم شي تنضم القناة الواتساب، ما تنضم قناة الواتساب ما تحصل بلابوش. تمام عيني؟ هذا ريف، ما أدراك من هو الريف، ما أدري يمكن نفارة. يلا إلى هنا راح نسد الفيديو، إذا تردون إحنا بخدمتكم. سعر القطعة ب3000 لهذا.